السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين طافيلاتي حباباتي؟ كتبغيوني؟ لا لا كتبغيوني، عرفتها. اويلي وانتم خويتي دخلتوا عندي الخاص وتصيفطوا وتقولوا لي اش طاري وخفنا عليك وشنو واقع ليك وقولوا لينا ومالكي وعجاوبينا. خويتي جاوني التعاليق كتار، شحال قدني خويتي نجاوب. جاوبت على الناس في التعاليق، واني بزاف ديال الناس سولوني وخافوا عليا وقالوا لي واش طرات لك شي حاجه، مع العلم ان الاعمار بيد الله، الاعمار بيد الله. لو بغى الله واحد الحاجة في واحد الساعة راه كيكتبها على الانسان، ما عندنا ما نديرو. متنا الله يرحمنا، طرات لينا شي حاجة الحمد لله على الابتلاءات. الانسان خصو يكون غير صابر وحامد الله والحمد لله والشكر لله. وشكرا بزاف على حبكم، شكرا على سؤالاتكم، شكرا حيت بينتوا لي راكم كتبغيوني وحتى انا كنبغيكم. راه بلا بيكم راه حنا والو. الله يحفظكم ويحفظ لكم معز عليكم والله يرزقكم كل ما كتمناو. غير هو واحد التوضيح صغير، الناس شافوني حطيت تصويره وحطيت معاه واحد الايه من القران الكريم، قالوا هادي راه طرات لها شي حاجة، راه ماتت، راه هادي راه هادي. السؤالات كتار والخاص راه عندي عامر. المهم انا جاني كتير باش كل وحده نصيفط لها تعليق. على الله يرضي عليكم انا غنوضح لكم، القران راه ما دارش الحزن، لا بالعكس. احنا بقات لينا ديك الفكرة ديال فين ما مات شي حد نديرو القران، فين ما كانت عندنا الحزن ولا الكآبة نديرو القران، لا بالعكس. القران راه دار حتى للفرح. بحال دابا سبحان الله ربي لا عطاك واحد الحاجة وشحال وتيك تسنيها، ها ديك الفرحة ديالك تخدمي القران وتحمدي الله وتشكريه. انا عجباني ديك الايه قلت نبارطاجيها مع الناس اللي عزازين عليا، حيت دابا هاد الوقت الا بغيتي تبارطاجي شي حاجة فيها الفايدة. قلنا حنا غنبقاو نبارطاجيو غير الضحك والكوميديا، مع ان العلم الكوميدي ديالي راه ساخرة نقية كيتفرجوا فيها العائلات، مواتنا جداواتنا كلشي كيتفرج فيها وكتعجبهم وفيها رسائل هادفة. غير هو مرة مرة ما فيها باس الانسان يبارطاجي شوية ديال كلام الله، فيه الاستفادة وفيه راحة البال وفيه والله الا ملي كتسمعوا القران راه شحال من واحد كيرتاح. القران راه ما دارش الحزن، ماشي غير في العزاء غتسمعي القران تقولي هادو عندهم العزاء، لا القران التحصين الدار، تحصين الوليدات، راه مزيان كلام الله. لا حطيتو في التليفون وبارطاجيتو معاكم راه شي حاجة تصنتوا ليها وترتاحوا وتبقاو تمعنوا وتسمعوا الايه اش كتقول. والمهم انا وضحت لكم، وكنبغي نشكركم بزاف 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 على حبكم اللي الصراحة التعاليق ديالكم وصلوني رسائلكم في الخاص، والناس اللي قرابين مني الواتساب. الصراحة الناس خافت عليا، ولكن راه كي قلت لكم اعمار بيد الله، والله سبحانه وتعالى لا بغانا في واحد اللحظة راه بغانا. هادشي اللي غنديرو، الانسان غا يدير المزيان ويخليها في يد الله. وشكرا بزاف، وراني كنبغيكم، دوزو بخير.